السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم في cuisine ام جليل. ان شاء الله حبيبتي نلقاكم بخير ومهنيين ومرتاحين، امين يا رب العالمين. اليوم حبيت نشارك معكم هاد le plat vraiment خفيف ظريف وما فيش مقادير بزاف، حبيبات تاع بصل مع حبيبات طوماطيش وطرف تاع دجاج وانتيا وكلتي وليداتك. ou bien ماشي دجاج، تقدري ديري viande hachée، ديري واش حبيتي. ومن بعد في الاخير نشارك معكم هذه التدبيره تاع كيفية احتفاظ بالثوم عن طريقتي. وقبل ما نبداو toujours نصلوا ونسلموا على الحبيب المصطفى عليه افضل الصلاة والسلام. هنا في طنجره درت شوية تاع الزيت، سخنت، رميت عليها طرف تاع الدجاج، انا درتو بالدجاج وانتوما كل واحد ومقدورو، تحبي ديري la viande hachée، poulet haché، واش قدرتي. درت معاه نص حبه تاع بصل، قطعتهم des rondelles ونخليهم يتقلاو. مغرفه صغيرة تاع الثوم، عفوا مغرفه تاع الملح، ونخليهم يتقلاو هكذا. نحركوهم bien باش الدجاج تاعنا يتقلى لنا مليح والبصل. ونبداو في l'assaisonnement. دوكا عندي هنا فلفل اسود، صدقوني هاد ال plat غير رائع جدا ولا اروع. تقدري تشارك ديري معاه les champignons اللي عندها. يعني انني ندير لكم اطباق اقتصادية جد اقتصادية. شوية تاع قرفه وشوية تاع راس الحانوت، شوية تاني قرصة تاع الكمون. vraiment هاد ماشي كمون عفوا، هذاك راس الحانوت الاول اللي درتو تاع شطيطحه، وخلطت معاه شوية تاع القزبر مرحي، ماشي كمون سمحولي، قزبر مرحي. وعندي هنايا مغرفه تاع طماطم ومغرفه تاع الفلفل الاحمر هذاك اللي نفورو ونرحيه. واللي ما عندهاش هذا الفلفل الاحمر تقدري ديري العكار بابريكا. ونقليه مليح vraiment صدقوني يجي ما شاء الله. هنا حبيباتي كما قلت لكم تقدروا كاين اللي تحب دير معاه champignons هذاك ال conserve ولا جديد ولا. انا نحب ندير لكم des plats اقتصادية جد اقتصادية هكا باش كل واحد يديرو. يعني راني نعطيكم des idées بصح ديري الجود من موجود. voilà بعد ما تقلى لي كلش رميت البصل تاعي. عندي هنا 3 حبات بصل. هنا البصل كيما حبيتو على حسب la quantité اللي حبيتوها، على حسب افراد العائلة bien sûr. ونخلي كل شيء يتقلى مليح. هاد le plat قولوا قريب 70% طيابو غير في التقليه، كي تكونوا تقلو فيه يبدا يطيب. voilà بعد ما تقلى لي مليح دوك نرمي الطوماطيش تاعي. درت 2 حبات طوماطيش اللي قسمتهم en petits dés هكذا. تقدروا اللي حبت الطوماطيش تقسمها des rondelles ولا تقدري تاني. هاني نشرح لكم هكا ما تقولوش ام جليل تهضر بزاف، باش يعني هاني نشرح au même temps نعطيكم des idées كيفاش تحبي طيبي هذاك le plat تاعك، خصوصا المبتدئات. voilà عندي هنا كمية تاع هذه astuce، هذه عبارة عن تدبيره. كمية تاع سكر نديرها مثلا مغرفه صغيرة تاع قهوة النصف تاعها باش تنحي لنا l'acidité تاع الطوماطيش. كيما انا شفتو الطوماطيش تاعي ماشي حمراء مليح، alors تنحي لها l'acidité. وفي الاخير بعد ما تقلى كل شيء نرمي هاد الزيتون. صدقوني هاد الزيتون عطالها واحد البنه، واحد البنه ولا اروع. voilà نرميو كمية هذه تاع الزيتون يتقلاو شوية ومن بعد نمرقو bien sûr. شوفوا هنا déjà البصل هاو قريب، هاو طايب، نقولوا راه طايب قريب 80% كاع. دوكا نمرق، كي نمرقو شوية برك، كيما تعرفوا ال cocotte-minute ما تحبش تمرق بزاف. والدجاج قسمه يطيب لي الدجاج ديالي هذا ما كان. Autrement البصل راهو طايب، بصل بلا ما تقدري طيبيه بلا ما، غير الماء تاعو يكفي. وفي الاخير بعد ما نغلق عليه ويطيب لي نوريه لكم واجد في طبق التقديم. هنا احبائي بعد ما طاب شوفوا كيفاش جات المريقه تاعي ملبيه، هاني بالعاني نسقي فيه قدامكم باش تشوفوا المريقه كيش جات vraiment، والبنه هذاك الزيتون عطالو بنه ما شاء الله. هنايا surtout الا كان عندكم champignons، انا des fois هكايا في رمضان في par exemple جاني ضيف ولا ندير champignons، mais كي نكون وحدي في غير مع وليداتي ندير الجود من الموجود، واش عندي في الدار ندير. Voilà، رافقته مع البطاطا مقليه، انا ولادي يموتوا على البطاطا مقلية. دوكا في رمضان تشوفوها 30 يوم في الطابله، ما يصبروش عليها. النهار اللي ما نديرها لهمش انا tellement يحبوها بزاف ولازم كل يوم على الطابله، كرهتها صدقوني ما ناكلهاش انايا اصلا. هنايا حبيبتي الدجاج تاعي بعد ما طابلي درت له عاودت حمرته في شوية تاع مارغرين مع الزيت، ودرت رشه تاع معدنوس. وهذا هو الطبق تاعنا تاع نهار اليوم. ان شاء الله يكون عجبكم حبيباتي، وعبارة عن un plat خفيف ظريف، يعني ديريه في وقت وجيز، ما تتعبي فيه، ما فيه بزاف مقادير ما والو، جد اقتصادي. ودوكا نروحوا للتدبيره تاع الثوم. Voilà، هنايا سمحوا لي كنت نقيت الثوم، bien sûr ما كاش اللي ما تعرفش تنقي الثوم. نقيته، شريت الرطل تاع الثوم انايا، نقيته bien وغسلته، غسلته مليح، خليته حتى نقطر bien، ومن بعد جبت رحيته. انا كنت بديت نرحي فيه، من بعد تفكرت قلت لا غير ن partager معاهم. عبالكم tellement des fois la charge مع الشغل من ننسى باش نصور. Alors كنت déjà بديت نرحي فيه باش تفكرت قلت يا ولا غير خير من والو ن partager معاهم هكا خير من mieux que rien. Voilà، كيما راكم تشوفوا حبيباتي انايا ما نديرلو حتى اضافه، نرحيه هكذاك sec، غير نخليه يقطر مليح من هذاك الماء ونجيب ناشيه في هذا ال hachoir. انا ما نحبوش مرحي comme une pâte، نحبو يجي كي بحال مسكرفج. Voilà، بعد ما رحيتو هنايا ما درت له حتى اضافه، ni ملح ni زيت ni والو، ونعمرو في هاد les boîtes. هادو les boîtes حقا نعطيها لكم تاني astuce، انا هادو تاع كيما نشري cerises confites ونشري يجو فيهم هذيك la gelée، انا هادوك نغسلهم ونخدم بهم ما نرميهمش، هاني ندير فيهم هكذا حوايج تاع ال conserve ولا في ال congélateur ولا نستعملهم. قلت لكم كيما قلت لكم بعد ما رحيتو وحده ما درت فيه حتى اضافه. واللي حبت دير فيه الملح دير، انا ما ندير فيه والو، كيما راكم تشوفوا هكا نديرو في les boîtes ونديرو في ال congélateur. كي نحب نطيب نجبد باطا من هادوك تما اللي ندير لها شوية تاع الزيت باش ما يفسدليش. هذا ما كان بعد ما يدي congela ندير له شوية تاع الزيت، parce que الزيت يعتبر حافظ، يحافظ لنا على هذيك الحاجة. ندير له على الوجه الزيت ونخليه في الفريجيدير ونطيب منه حتى تخلص لي. انا ما نحبش ندير له الملح parce que كي ندير له الملح des fois ننسى، نكون درت ملحت déjà الجواز تاعي ومن بعد نزيد الثوم مالح، alors يولي ماشي غير الملح، يولي ما تقدوش تاكلوه. شوفوا هنايا دار لي تلت بايط، هذاك الرطل دار لي تلت بايط ما شاء الله. وها هم les boîtes تاوعي دوكا نديرهم في ال congélateur. هذا هو اليوم التدبيره تاعنا تاع نهار اليوم. ان شاء الله حبيباتي يكون عجبكم، عليكم ب like و abonner وتفعلوا الجرس. سلام.